يا مساء النور، يا مساء الفل، عواشركم مباركة ناس كلها، ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال انتم وعائلاتكم. تقبل الله منكم الصيام، تقبل الله منكم الدعاء، ان شاء الله كله باجر وعطيكم في فيديو جديد ان شاء الله يروق لكم، ان شاء الله يعجبكم. اجواء ما زلنا في اجواء العيد، نعملوا تحفيز لبعضنا، نعطيو لبعضنا الافكار، حتى ابسط الاشياء ان نعاندوا بعضنا في خلق اجواء اسريه باهي هكاكا باش تقعد لنا ذاكرة أصغارنا. هذا هو توا الكونتكست اللي إن شاء الله نطرحه في فيديوهاتنا. كل واحدة توا باش تقوم تعاندني إن شاء الله، كيفاش نقولوا فيها، ونعطيو مثال احنا محلينا. اما هكا كان وحده فينا هكا قلقه ولا تعبه ولا هكا، احنا باش نبثوا فيها كل وحده تقول لي اندرا شنو الحاجه اللي ضافت على الفيديو هذا اللي عطيتوكم انا، وتقول لي شنو الحاجه اللي انا سوبر زاده ان ناخذها منكم ونعملها. قاعدين نسبح وقاعدين نقولوا يا ربي الهداية، يا ربي المغفرة، يا ربي تجاوز عنا يا ربي ان شاء الله. علاش لا وندعيو زادا احنا ان شاء الله نكونوا نهار من نهارات واقفين في جبل عرفة، ان شاء الله احنا نكونوا نهار من نهارات نقوموا بمناسك الحج. علاش لا ان شاء الله ربي كل شيء عنده قريب ان شاء الله هو يستجاب ان شاء الله. كما شفتوا دويرتي نظفتها للعيد، وبدلنا برشا حاجات وعملنا ديكورات وعملنا أجواء تروق لكم وتروق بمستواكم الباهي. كلامكم الطيب سبحانك يا ربي. تحط انتوما ناس واحد يحطكم على الجرح يبرى والله. كيك سواء جرح الغربة، جرح الوحدة، جرح اي جرح واحد يحطكم يبرى ان شاء الله يا ربي. تكونوا بلسم في مش كان لينا كهو، حتى لعائلاتكم، حتى لرواحكم. اي النشاط والماء والزرزيق والصابون والجفال. الله لا قاعد ان شاء الله هاني باش نصب. انا راهو تحت جنينه ما باش نصب اليوم، ما عنديش حتى قواعد وخدي نقعد هنا هكا ما نعملش البلكون، ما نعملش اجواء العيد. لا لا مستحيل مستحيل مستحيل. اليوم باش يكون مراه في الغربة، هي كان ما تعرفينيش قبل ما تقوليش هذايا ساكنة في الغربة، تقولي يا ساكنة في تونس، في أحواز تونس، في الحاسيل الأحياء الشعبية هذيك اللي تبدي انتي تعيطي من غادي وهي تعيط من غادي، والزرزيق والجفال وحالة حليلة ناقصة كان الجبة، نسيت نلبس الجبة حتى تصويرك ولا راني لبست لكم الجبة. المهم سيقتك البلكون وكل ريحة النعناع تفوح بالحق محليها النعناع سبحانك يا ربي. خاصة كي تشريك النعناع فما فرق، راهو البنات ونهار نوريكم فرق بين النعناع العربي والنعناع السوري في الورقة.
المهم زرزقتها وصبيت وعملت الأجواء كلها، وحتى البنات ركبتك الريدو لهنا راهو موجود ريدو يشبه شويه الريدو تونس اما مش نفسه، يجي على البلكون هكا الكل. هذاك البارحه زاد عملت برشا خدمه انا وراجلي، خاطر البنات مازلت ما شريتش اللوحه هذيك اللي باش نغطي بها، مش موجوده لهنا في نسكن انا. موجود هو يبيع كيما نقولوا كونكوري يبيع الحاجات هذوكم، اما اللوحه هذيك بالذات الطويله ما لقيتهاش، يلزمني نمشي لروا مرلا، روا مرلا ما تعرفوا يلزمني معناها نهار يلزمني نخرج من الدار وانا ما نحبش نخلي كيما قلت معناها فارسي عادي باش يعدي النوفيام معناها التارسه لهنا. بصراحة شدت له العصا ويلزم يقرا ويلزم معناها خدمنا احنا من اول العام ما يجيش اخر العام ونسيبو، ما تسلميش عمرك لا تسلمي، ديما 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 لاخر سفل وبعدك شتو تجي الراحة. هذيك هي القاعدة، دون قلت نقعد بحذاه باش هوكا اليوم هما مشاو يقراو، والقراية هي تو سيء حفلات وتوا ويهزوا في الماكلة احسن جو كي تسيق الدنيا شليك ترنخ وطقس. كل عام وانتم حيين بخير، كل عام وانتم فرحانين، كل عام وانتم ملمومين اللي مشملكم يا ربي ويعطيكم كل ما تتمنيه وان شاء الله انتم وعائلاتكم، وان شاء الله ربي يرزق كل محروم كل من يتمنى حاجة يا ربي. ان شاء الله كل متعدى على الفيديو هذايا ان شاء الله من قلبي ندعي لك في العواشر هذايا ان شاء الله يرزقك ويكمل لك كل ما انت ترى في حاجة تطلبها من ربي ان شاء الله بقدرة السميع العليم. نقول لكم عيدكم مبارك سعيد للبنات، كل عام وانتم حيين بخير، ان شاء الله ربي يرحم موتاكم وان شاء الله ربي يشفي مرضاكم وينجح وليداتكم ويهني بالكم يا ربي. بعد ما عملنا كده تنظيفه باش نوريكم توا ديكور العيد اللي هو اصلا ديكور صيفي. الديفانو هذا جبته لهنا خاطر شيء مقابل الشباك كما تشوفوا لهنا، فما هواء فما نسمه فما كل شيء. نحيتك الزرابي الكل خليت زربية بركة، والطاولة زيادة خليت كاين الطاولة هذية الصغيرة، الطاولة الأخرى هاي لهنا هكاكا باش نخلي سباس وكله يعني يلعبوا كيك سوا يلعب بلاي ستيشن يتكربسوا يعملوا اللي يحبوا. تعرفوا ديما هكا نحاولوا نعملوا لهم المكان يكون أوسع وكل شيء. مع النباتات متاعي اللي إن شاء الله هذي باش نعبيها بالنباتات، هذه النبتة جديدة كل مرة هكا نضيفوا نبتة وكها وان شاء الله عجبتكم، والغاية منها اللي نقول لكم خليوا سباس لاولادكم وان شاء الله يا ربي هكا فما تغيرات زادة جديدة نشاركها معاكم. اما المهم فما سباس فما هواء فما باش تقعدوا عيلة كاملة
فما هكا روح صيفية، روح متاع عطلة في ديارنا، وإن شاء الله في دياركم الناس كل مانا إلا هكا نشاركوا بعض الأفكار. وإن شاء الله عجبتكم، ونعاود نقول لكم الفيديو مازال طويل، ومازال إن شاء الله هكا روح العيد وريحة العيد هكا مازالت في ديارنا. بيان سور هذا ماله إلا تشجيعك البخور البخور بخروا. وان شاء الله يا ربي يتقبل صيامكم زاد اللي صايمين كيفينا، ان شاء الله ربي يتقبل صيامكم. نهزو نمشيو نبخروا الكلوار زيادة. نبخروا الكلوار، نبخروا الدويرة، استغفر الله واتوب اليه. نبخروا دويرة وليداتنا، ان شاء الله ربي يحميهم، وان شاء الله ربي يسترهم، وان شاء الله ربي يبقى عليهم الستر ويهديهم اول حاجة، وبعد ان شاء الله ربي ينجحهم ويضوي طريقهم، يضوي حتى البلكون. شوفوا محلاه كتسيقة العيد، شوفوا لي كتسيقة العيد انت ولادي، شوفوا لي كتسيقة العيد محلاها وكريحة تونس الدنيا اجواء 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 العيد. وليداتي الجميلات ليكم الكل، وباش نعبيوها ورد ان شاء الله. انتم هم الوردات ان شاء الله، طقس يحب كل اليوم، فما نسمة فما هواء، فما حلاه طقس، فما نسمة فما هواء، فما كل خير ان شاء الله. هاي نمشو توا للكوجينة ونشوفو شنو باش نحضرو. ماكلة زادة من العيد على الماكلة ننسيوها احنا مستحيل. نهزو مبخرتنا نحطها في الصالة ونمشو. هيا وينكم؟ ما تقوليليش خرجتي من الفيديو مازالتي ما كملتيش، خاطر طول به الفايده الكل باش تلقيه تو. اسيدك بن سيدك حطيتك القلايه الهوائيه، سخنتها المره الاولى، حطيت فيها البطاطا، قليت فيها البطاطا معناها من غير زيت هكاكا برشا زيت، حطيت البطاطا غادي في الصحنه تشوفوا شنو باش نعمل بها، وجبت قرينات فلفل حار وقرينات فلفل حلو وكعيبات طماطم وحطيتهم في القلايه الهوائيه تشولي، حطيتهم في الطبق وباش نعملوا بهم سليطه مشويه. السليطه مشويه كامله تحبوا تحطوا فيها راس بصل، حطوا كراس البصل الابيض، كراس البصل الاحمر حاشيكم، هو عادي راه ديروا البصل دويتو. مية شويش يصير خشين، وبعدكش حوايج بيت يدوروا بيا. هذه هي القاعده نتاع الشاي. جبت كل شيء فوق الطاوله باش ما نتعبش لهنا، وحطيت كل شيء حضرته وباش نبدا. شفت شنو عندي؟ جبت الجبن اللي عندي، لقيت جبن عندي برمجان وعندي مثلثات وعندي حكا بانا ليكيد، مش الكريم فاش هذاك اللي يبدا معناها تبدا عقد منها. وهذايا تختوخ دجاج وكعيبتين بصل، خاطر البصل في ساعه ما يذوب. وباش نعمل الطاجين هذايا كي سوا تحضيرات مو احنا صايمين هكا الايامات هذوما، نعملوا ماكله ونحطها في الفريجيدير باش ما نقعدوش صايمين. تو احنا اكثر من معناها من تونس ساعه، ومبليس قلت لكم السخنه على الاخر، وواحد هكا تحس بدنه فاشل شويه في الصيف، مش هو الحقيقه الصيام. اما المهم ربي يعينا. هكا حتى بحذاك حاجه تفرجي فيها، حطي مثلا شاديه وتفرجي فيها وهكا قولي لي انت شنو قاعده تعملي. جبت العظم لهنا باش نعمل 4 كعبات عظم، حطيت ساعة كالتختوخ هذاك اللي معني مفوح كركم وشوية زعتر ولا إله إلا الله محمد رسول الله وملح وفلفل أكحل وشوية ثوم، كعبة ثوم، ولا تحبوا تعملوا الثوم بودر. أما أنا ما نصحكوش بأي حاجة بودر تشتريوها حتى كالفحات، ما خيرش من حاجة واحد قدامه يعملها في داره إن شاء الله. هكا شو تراكينكم عامر الكل نعرفكم مجديات. عملت الحارة العظم لهنا، وجبت قطة معدنوس، ما هي قطة معدنوس، غسلتها من الاول وخليتها تستقطر، ما نحطوهاش بالماء سينو يميهلنا الطاجين. وكا بديت معناها نحرك ونشوف عيني ميزاني هكاكا الطاجين ليه ويجي زاده مرخوف برشا، ولا زاده يجي شايح برشا، بعد يجي ما يتيبش المكونات نتاعو الكل لهنا. وكا والبانا والكريم فريش معناها انا عيني ميزاني، نشوف كان ناقص نزيد، كان مش ناقص ما نزيدش.
وهاكا الجبونات زاده اللي عندكم جبن حطوا. بالرغم انا كونتر انه تحطوا الريكوتا في الطاجين الابيض هذايا، في الطاجين الريكوتا يمكن تجي مع سبنيخ وتجيك الريكوتا زاده ما فيهش ماء، اما الريكوتا الحقيقه تبسلوا الطاجين هذايا متاع معدنوس على جبن مربعات، على موتزاريلا، على معناها جبن اللي يبدا ما فيش ماء ويبدا فيه طعمه مالح معناها. اما الجبن هكا اللي يبدا الحقيقه كما نقولوا حلو ولا ما فيش طعمه كيما الريكوتا ولا مرخوف هكا ما يجيش بنين برشا. دونك هذاك هو حتى البرمجان جبن رابي كله الحقيقة زي يعطيه بنة وكيك سوا جبن الأحمر ولا جبن الأبيض، يضيف له بنة ويضيف له قيمة غذائية وزاد يضيف له فوليوم. انا الطاجين نتاعي لا نعمل فيه الخبز الشابلور ولا نعمل فيه الفيشوميك معناها سامحوني الخميرة جاتو. راهي الخميرة جاتو البنات راهي ماشي حاجة صحية، احنا نقول ويا كل حاجة خلينا نحطو فيها الخميرة جاتو، بالعكس اي حاجة بودر في الدنيا كيما السكر كيما الملح كيما تابعهم هي زاده ماهيش صحية. راهو ان برودوي ما نعرفوا مكوناته ماهيش معناها طبيعية. دونك نتجنبوه، نعملوا ديما نحاولوا اي حاجة هكا ماشي صحية نبعدوا عليها، خاطر ما عندهاش حتى ضرورة. كي تحطوا انتي في الطبق صغير هاكا يطلع لك معناها الفوليوم يطلع، والفوليوم يطلع زاده بالعظم. والحاجة اللي كيدر تحطها فيها اللي هي الكريم فريش، وقديمة العظم تنجموا زادة تركضوه بالقدا معناها مش بالركعة بيدك تركضوا باش يعمل لك فوليوم. ماني فاتكم بالحديث انا كي نظمت معناها في القيلولة بتاعي بعد الصباح عملت الروتين في الصالة ونظمتها في البيوت ونظمتهم ومسحتهم وحضرتهم ان شاء الله. عملت الخبز متاعي في القيلولة. قبل ما نعمل القيلولة عملت الخبز متاعي. كيفاش الخبز متاعك؟ خذينا كيلو سميد، خذينا عليه كاس زيت زيتونة، كاس زيت زيتونة نلذوه، عملت معاكم البنات قبل ونبسوها معناها بيدينا نبسو السميد صافي وكزيت هذا خبز العيد. بعدكش نلذو شوية ماء، انا ما نحطش فيه راو الحليب لا خميرة خبز، خاطر الخبز الطابون يجي يبس شوية والحليب والياغورت طبيعي يا ربي يجيه طري. دونك وبعدك عجنته بالعجينة ولا بيدك، وبعد تحطي الفحات اللي تحبيهم تخليهم يخمروا هكاكا توا نقولوا الدنيا سخونة ساعة غير ربع ونص ساعة انتي والطقس متاعك. وبعدك تفطريهم تعمليهم الفورميت هذوكم وتزيدي شوية زريرة هكا للزينة وتزيدي تخليها يخمر هكاكا نقولوا 20 دقيقة 25 دقيقة وتتسخني الفور على الاخر وتحطيه يطيب. تعبنا خبز العيد والله البركة بكيلو سميد عملنا خبيز يهبل. تحبوا تعملوا زاده خبز مبسس ولا خبز بريوش هذاك اللي فيه العظم والحليب زاده امشيوا للقناه هكا في البلاي ليست نتاعي تلقاو انواع واشكال خبز. نجيو لهنا للسلطه المشويه، السلطه المشويه لهنا باش تقولي وحده يا شادي عليك الفلفل لهنا ما لاصت والله باش نقول لك وخاتي عندك الحق امانتي ديما يلزمك تتذكي في تلق شويه فلفل حار شريهم وشويهم حطيهم في الكونجيلاتور، هذاك هو الحل اللي لقيته انا باش نلقاوه ديما. المهم كالطماطم زاده تبدا مي هكا نحيت منها الماء وباش نحرسها توا هكا عينك كيما الفيديو كيما هو على طبيعته تسمعي في الحس وتسمعي في الصياح. ذوك مولادي يلعبوا في البلاي ستيشن مساكن نقولش عليهم عدوا عام كامل جيش مش قرايه يسفوقوا اكثر من الله المستعان والله بالحق الله المستعان. هو واحد توا كبر يقول يا حليلي كيفاش قريت هناك القرايه كل ما بالك هما ولا كي ندخل بيتهم ونرى البيبليوتيك نقول حليلي هذا من الكتب الكل قراوهم وليدي والله المستعان والله وكهو. المهم جبتك المهيريس نتاع امي ان شاء الله يا ربي يطول في عمرها ويعطيها الخير والهنا هي وكل امهاتكم الكل هي وخالتي خاطر خالتي ديما يتفرجوا فيا ان شاء الله يا ربي يعطيكم الهنا ويعطيكم ويطول في عمركم وان شاء الله يا ربي نراكم كان في خير وصح باهي. توا ونحيي زاد اخواتي الزوز اللي تبعوا فيه واللي معناها الحمد لله وكهو الحمد لله على الانسان يبدا محبوب في عائلته وكهو
هذاك المهم البنات اللي هو تبدا امك واخواتك فرحانين بيك ويحبوك. واختي كانت تعرف وين انا نقضي الصباح ونكلم فيها هذاك، علاش الفيديو جاي خفيف نتاع الصباح كي الجزيره تعطيني العلوش بقديش وكل شيء. والله الحمد لله والله يا ربي. وهذا ميساج للي عندكم وحدين متغربين ولا حتى يبدا من الشمال في الجنوب، اطلبوهم راهو بالحق. علاش خليت لكم الفيديو اليوم انا بالصوت بالحس؟ راهي الصمت بالحق في الديار خايب. خليه برشا الحس. راهو مرات الضجيج والفوضى هما اللي يحسنوا من نفسيتك، مش العكس. كي تبدا الدار مرتوبه والحس ما فماش والتليفون ما ينقزش، هذاك هو معناها الراحه النفسيه. العكس حتى الاطباء النفسانيين كلهم يقولوا هذاك. علاش نقولك برفوا احكي برفوا صفوق. دونك انا خليتكم الحس نتاع الصغار الكل ان شاء الله، وباش تسمعوا برشا يمكن في الفاكونس. نو فضلك. دونك الميساج راني ما نحطش حاجه اعتباطيه انا الحقيقه في لي فيديو. حبيت نقول لكم ساعه بريميرمون كان عندكم خواتكم ولا ولادكم ولا متغربين ولاد ولا بنات ولا سلفتك ولا حاجه اطلبها، راهو بالحق ما يحس الجمره كان اللي يعفس عليها ان شاء الله. المهم الناس الكل تكون في خيار الخير والصحة لاباس والصغيرات لاباس وكل شيء يتعدى كل شيء يفوت. والله يا البنات يا كل شيء يتعدى وكل شيء يفوت. وان شاء الله هكا كما قلت البارح البنات راهو الفايدة في انت يبدا ضميرك مرتاح، الفايدة في انت بذلتي مجهود هكا باللي عندك باش تفرحي وليداتك باش تفرحي عائلتك هذيك اللي انت مسؤولة عليها. وكا هو. وتوا نرجعوا شنو حضرنا الشقان الفتر ومنهم زيد هكا نخلو منهم معناها للعيد هكا نعملوا طويله كما قلت لكم. هي الغايه منا ان نعملوا طويله لوليداتنا بالماكله اللي يحبوهم وباللي معناها كيك سوا انتي وراجلك والعائله اللي موجوده الافراد نتاع العائله. هذيك عملت لها شويه تابل وكرويه شويه ملح وشويه فلفل اكحل والخبيزات هذوما. المره الاولى جبت الطبق هذا قلت تبقى هذا وقلت لي يا شادي لازم تعملي انتي المود كلها هكا متاع تيم متاع تونس. قلت لكم مرأة تونسية فكا ذيكم ديار متاع تونس متاع الحوم الشعبية والتسويق والسور والقرآن وعيدك مبروك وشريط العلوش ولا لا وكلمة ما يسالش وغالي وعاد شبيه وعام يتعدى وحتى 2 كيلو الحملة الصغيرات هذيك الكلها ها هوكا احنا رانا نسخيلوه ونحاولوا ان نرجعوه هكا. جبت هذا التبسي متاع تونس خاطر نذكر قبل الخبز في تونس كانوا يحطوا فك قصعه بيضه كبيره هكا في جدايا كانت تحطوا هكا. ان شاء الله ربي يرحمها ويرحم جدايتكم الكل وان شاء الله ربي يكون مثويهم الجنه. جدتي انسانه طيبه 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 على الاخر. نذكر كانت كي تعمل التابونه كنت هكا تعمل لنا خبز هكا يبديو عندهم اشكال رائعه الصغار واحنا صغار. ان شاء الله ربي يكون مثويه الجنه يا ربي. هذو ما هما خبيزات العيد وهذيك سليطه مشويه. شنو قعد لنا البارحه عملنا الستروناد ومازال ان شاء الله نوعدكم فيديو ان شاء الله كان حيانا ربي وكان طول لنا في عمارنا زاده باش نعملوا هكا مشتريات نتاع العيد. مزلنا خاطر الفرح فرحتين ان شاء الله يا ربي باش نحتفلوا زيادة مع العيد هكا باللي هما كملوا القراية هذيك اليوم المفاجآت هكا نهار العيد زيادة عيد. ما قلت لكم هما راو لهنا باللي نفهموهم باللي ما توصلش لهم الصورة. راي صعيبة برشا باش توصل لهم الصورة البنات. راني مش نشكى ولا نتبكى راني نقول في الحقيقة صعيبة برشا باش توصل لهم صورة العيد كما هو واقع. فهمتوني؟ دونك احنا هو نعملوا لهم طاولة منها العيد منها احتفال
بنجاح بتكمل قرايتهم. اما ان شاء الله نعدكم فيديو مزيان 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 هكا نعملوه احتفال بنجاح وليداتنا بقدرة الله السميع العليم. ريكومبونس ليهم وريكومبونس زاده لينا هاكا الطاجين. شفتوا البنات انا عندي استيس في الطاجين نحبو كي قريب يطيب نحطوا فوق منه جبن موتزاريلا ولا البارميجانو، المهم جبن يذوب يعطيه شكل يهبل ومبليس يجي يقرمش على الاخر. خاطر احنا في الدار نحبوه معناها كي سواء انا ولا راجلي نحبوه يبس شويه. ومرات رايين كي ما نعملش فيه المعدنوس ياخذ منه الحقيقه. اليوم دونك ما عملت فيه معدنوس وكهو. هذا هو دونك اليوم تحضيراتنا. ان شاء الله مازلت فيديو ان شاء الله هكا مازلنا مع بعضنا، مازلنا وخيات مع بعضنا، مازلنا نتحدثوا مع بعضنا ونشاركوا مع بعضنا. ان شاء الله في الاخر يكون عيدكم مبارك يا ربي. ان شاء الله اهلنا في غزة ان شاء الله ربي يفرج عليهم، ان شاء الله ربي يا رب يا رب ان شاء الله في الايامات هذوما يكف عنهم شنو باش نقول، ما نجمش في اليوتيوب نسمي كف عنهم يا ربي. ان شاء الله ربي يجبر بخاطرهم، وان شاء الله ربي يكون رفيق بهم يا رب ان شاء الله يا ربي. وكهو هذا هو الفيديو بتاعنا. ان شاء الله نعاود نقول لكم ان شاء الله هكا عواشركم مباركه توا، وان شاء الله انتظروا مني زاد فيديو جميل جدا هكا. وخيات نطلب لكم لو خياتي اللي نعرفهم الكل اسم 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 في القناة متاعي. ان شاء الله ربي يستركم، وان شاء الله يا ربي كل ما هو مريض، خاطر خاصة الاخت الصديقة متاعي اللي في القناة اللي ديما نحكي لكم عليها تفرج فيا. ان شاء الله يا ربي يجبر بخاطرك، وان شاء الله عواشر ان شاء الله يا ربي يا ربي يشفيكم كل ما هو مريض ان شاء الله ربي يشفيه. وخييت والله انتم وخييت بالحق راهم قلت لكم بالحق انتم بلسم بلسم في لي انا اولا خاطر كمتلقي التعاليق نتاعكم. ان شاء الله تكونوا زاده لبعضكم. كل واحدة لازم تكتب لي شنو الحاجة اللي عملتها زايد عليا، يلزمني ناخذ الأفكار منكم. أنا من شكون ناخذ الأفكار كم منكم بالحق، ومن وسع بالكم من وسع ثقافتكم. هذوما هما دونك عملنا الطاجين وسلطة مشوية ناكلوا منها هكا في ليامات الصيام هذوما. عملنا خبز العيد الذي لا يعلى عليه. والحقيقة هذوما كل عملناهم بريحة تونس، بريحة أجواء تونس، بصوت تقربيع متاع المسلحة وتقربيع متاع الصحنة. حبيت هكا نقول لكم إن شاء الله يا ربي عيدكم مبارك سعيد على جميع الأمة الإسلامية. ولو خياتي